احنا نقولوا عينا، قلنا الجزائر ولات بلاد المعجزات، قروب ساعة لحقت. الناس اللي عاشوا في كره القدم يمدوا رايهم، يخلصوا ناس باش يكونطريو هادو. يا اخي يا اخي يا اخي، قوم يا اخي، قوم يا اخي، j'ai pas de respect pour ces gens-là. انا نقول لك حاجه، انا دوكا نتكلموا بالون، خلينا، parce que ما نحبش نتيري على l'ambulance. انا والله حلفت بلي ما نتكلمش على ما نتكلمش وما نتكلمش هذه. نتكلم انايا الناس اللي maintenant والناس اللي من اللور، الناس اللي يحبوا يرجعوا l'Algérie، يرجعوا الصغير par rapport à l'équipe nationale. Le citoyen حبوا يرجعوا والو على جال l'équipe nationale. Mais bon، ربي الحمد لله كاين اللي يحكم بالحق، يجي وقت كل شيء تنكشف. انا نتكلم معك شوية بالون، نوليو ل 19 اللي دينا Coupe d'Afrique. Au bout de 8 mois، staff جا 8 mois، خدم 8 mois، داو Coupe d'Afrique. صح، 8 شهور، 8 شهور. داو Coupe d'Afrique، باش عليه مليحه. من تما 4 سنين ونص. وحنا نلعبوا pratiquement، لا لا، حتى ال 21 نحبسوا في ال Coupe d'Afrique الاخرى و Coupe du monde اللي تيلي في الكاميرون. وحنا نلعبوا pratiquement la même manière. 14 joueurs، 15 joueurs يدوروا. Alors عندك انت le nombre راهو باين، وهذه équipe nationale تنجم تزيد تعيط مين تحب. On a été éliminé d'une manière راكم تعرفوها، Coupe du monde et Coupe d'Afrique، 45 jours، 45 jours بيناتهم. وكنت انت طالب بال résultat technique، لا، كنت طالب بال le rapport technique. Le rapport ما كاش. ما كاش. عندك ما عندكش les fédérations. شكون يهضر؟ ما كاش، ما قال كاش. rapport علاش كانوا ليش؟ يتكلموا هذاك الوقت، كانوا يتكلموا على الوضعيه، قلتها، تكلمت انت على، قال لك علي لازم ال rapport تاع الوضعية تاع 45 jours، Coupe du monde، Coupe d'Afrique، انا سمحتها. صح. ما تكنيك ما كاش. كاش. واحد ما يهضر. تكنيك. حنا نتكلموا كانوا يتكلموا على كي يقول لك عاود الماتش، تعاود الماتش. هذا قاعد المسلسل هذاك. Parce que ما كانوش تاع الصح اللي يقولوا stop هاد المهزله. واش عليه éliminé Coupe d'Afrique، Coupe du monde. استغفر الله يا ربي، قبل ما نلحقوا Coupe d'Afrique، Coupe du monde، قلت لك c'est pratiquement يجوزوا 14 و 15 joueurs. تقريبا، صح. وهي رايحة هي رايحة وهي رايحة حتى لحقنا ال 21. لل 21 تخرج غانا بصفة كشفتو مع deux équipes. كارثه. كارثه. سيراليون. Coupe du monde، Coupe d'Afrique. من بعد خرجوا لنا فيلم تاع جحا، خرجوه لنا، بلعوا، وكلوه للناس، وكاين اللي بلعوا كي البوري بلعوا. في هاد la période هادي تاع 21 éliminé، كيفاه aucune réaction de soi-disant؟ ما كانتش fédération، انا ما تكزيستيش، mais كاين autorité، كاين ناس اللي يقول la fédération واش هذا؟ وين نسجعوا الفشل ولا نسجعوا اللي يخدم؟ لا لا، ديسيداو يقعدوا. واش عليه؟ انا فهموني انا، surtout نتا رضوان وميدو، ورا هذاك ال joueur اللي هو يلعب في السعوديه، اللي كان في CRB avant-centre، بنزيما، بنزيما. عريبي. عريبي. بنزيما، ها ونحييه احنا، joueur خطير. وراه وليد الخضر. بشير بلومي. وراه محيوز. محيوز، صح. وراه لا. L'arrière. يتكلم على اللي جازوا على المنتخب. لا، وراه l'arrière droit. لوريس. اه. لوريس. لوريس. مزياني l'attaquant. زفان. قلت، كنت نقول لكم انايا كاين اللي يلزقيو لهم l'équipe nationale، ممكن statut international، d'autres يركب في هاد l'arrêt، prochain arrêt يحبط. صح ولا لا؟ صح. Prochain arrêt يحبط يا اخي، صح؟ قول لي ضحكه، prochain arrêt يحبط. Ça veut dire quoi؟ On faisait appel à ces joueurs alors sachant très bien, à part وليد الخضر اللي c'est un jeune تمناو له النجاح، mais الاخرين quand même كبار شوية. ما نسقيو هكذاك، c'est juste pour faire plaisir à X Y. صح. ها. صح. هذيك la période هذه، علاه ما كناش نشوفوا par exemple، je dis هكذا n'importe quoi، واحد كيما نقولوا بالعيد، mais je donne un exemple، العيد ولا بوداوي depuis شحال.